صالح. ها فطوري شوف درتي العظيمة والشاي. جربي لي سلطة خبيزة. شكرا. Bonjour. تقول؟ كملي bonjour ات. سمحات شنو حوالك؟ ان شاء الله تكونوا لاباس وبألف خير. كيف نشوف احنا كنا نوديكم شوية لقطات من فطورنا الصباحي. فوقنا اليوم ماهوش retard وخرجنا ponctuels plus ou moins بنتي زي ساعة retard. حاسين جينا لهنا الواحد في الحومه هنا حبسنا طول فطرنا عنده. انا حبيت على فطور تركيا صلا ما تحبش عليهم برشا فطورات نتاع التراك، donc اول قهوة عرضتنا حبسنا فيها. حاسيلو من لبستنا تنجموا تفهموا اليوم شنو عندنا في ال programme. حاسيلو يلا ما نطولش عليكم تبعوا معنا. انا مازال عندي كينغ كونغ، غالبا وصلت اثنين لعبت كينغ كونغ، عرفت تعرفوا ولا لا؟ les multiplications تاع هذه 85 multiplication تاع 5 باز كينغ. donc باش نمشيو توا كيا direction باكشلار ولا شنو هذه؟ اسالة منا عاد امشي منا، امشي حنانه امشي. هاي شوفوا les vues بربي تعجبني على الاخر الفازة هذه. شوف كي تعدى بينا فوق القنطرة. هلا بنوصل في لعبة تطلع شنو هي الحكاية اللي نخمم فيها. خلينا نزيد نقترح حاجة كبيرة أكبر من الإنسان ما ينجمش يقلعها ويحركها، موجودة تنجم تكون في ال lycée مش موجودة في الدار، مش يحيد مش يسقف باش في برشا لوين. أول stop جينا فيها المقبرة ذي اللي بجنبهم اللي بتاع صلاتي، حتى نوريكم شكون هنا. C'est tellement intéressant, c'est tellement beau. قديش عاملين رونق وقديش يعني مقبرة بالجمال هذا. شوفوا أمان ما شاء الله، والله يرحمهم وينعمهم. هذا قبر السلطان أحمد، أهو الكبير فيهم بالكل هو قبره. توا جينا لل Blue Mosque. هكا عملوا حسابكم باش تلبسوا لبسه geeignet، سواء البنات سواء الاولاد. ما شاء الله ما شاء الله، مزينة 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 الجامع. ما اما راه مش ازين جامع، ها نقول لكم عن تجربه، ثم ما ازين وازين برشا نمشوا له اليوم. ما juste هذا ما تحسهم plutôt الجوامع المعروفة، يعني تحسهم هذه الجوامع يعني هوب الجوامع يعني اللي تعرفت ال touristes بال touristes وبالبلاصه هذيك وكل. اما ثم ما ازين وازين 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 بمليارات المرات. تفرجوا قداش عبيد ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، راي عبيد انواع اشكال. ما فهمتش حاجة برامو، ما عادش لازم تغطي شعرك في الباحة نتاع المسجد راه. دولي كان تدخلوا لداخل ثما برشا عباد هنا لبرا وما هماش مغطيين شعوراتهم. الشيخه شمس والشيخة اصاله. انا في الحداد اليوم. لطف لطف ان شاء الله، ديما الزهو والبيوضيه والبيض الناصع والسعادة والفرح يا رب العالمين. حتى باش ندخل الجامع لداخل حتى نلموا شعراتنا بالباين وندخل الباحة. ظهر مش لازم اصلا تلبسوا هذه في الباحة، قال لك الله برامو عادي معناها. اما في الجامع داخل نلفوا بالباهي ونغطوا الشعرات بالباهي. كنشوفوا التواليت والبلاصه نتاع الوضوء كيفاش. Toprağın neresine basarsan bas, mutlaka altında yatan, binlerce etiyle kemiğiyle yatan, kefensiz yatan ecdadımız var. Filistin'i anlamayanlar, Filistin'in toprak sattığını iddia ederler. Neden? Çünkü dedelerinden miras kaldı Filistin güya. Hiçbir İslam toprağı geride kalanlar için. Orayı sat, burayı sat derken elde toprak kaldı. Abdesti basmak. Eskiden cephesinde şehidin kanı var, şehidin naaşı var. Abdestsiz gezmiyoruz. طبيعة الحال لازم ال pause هذه. كملنا من Blue Mosque snack ايش تحب توا الآية صافية. قسما بالله انا صارت هدينا في الصف نتاع ايا صوفيا لين فرجوا لينا نتزعبنوا، فرجوا على وجوهنا في كاش تليفون صاله. والله شد الصف مش شد، ما عندكمش حتى فكرة. هاي صاله very nice. ها والصف سيدك عرفتوا احنا نصورنا في اول الصف. ثم شكون كالعادة جو عملوا صف parallèle هكاك. الله الله احنا مش لازمين. بعد صف دايما درا قداش دخلنا هكا العباد اللي جو عملوا صف سوق موازية طردوهم الكل. ارجع لتالي قال توا دخلي تاو تتعدوا بال sécurité، من بعد تتعدوا بواحد يعيط عليكم cover your heads ladies cover your heads وتدخلوا هكا. فلقيت مراية باش نوريكم ال outfit of the day. الروبه اللي شريتها امس من شو اسمها امانديا. لا مانديا نتاع مودانيسا اسمها. ولا ثم عندهم حانوت لهنا. هذه الصور هذه روبه شريتها ب 900 انا 900 ب 429 لير. هذه هي الايه صافية. هذا جامع آيا صوفيا الكبير من داخل. في بالكم ان اللي جيت برشا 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 مرات واول مرة راني باش ندخل، خاطر مرة جيت وقت ما زانيش الوقت باش نجيه، ومرة جيت كانت الكورونا et cetera، كان دخول بال groupe وصعيب وبال bavette الخ الخ الخ. اكلي vraiment there was no chance. هكا الصف نتاع المرة ذي ما يتسمى حتى شيء قدام الصف نتاع المرة اللي فاتت. بسم الله ما شاء الله من الجامع محلاه. ما عجبني الحقيقة ما نعرفش، عجبني ال Blue Mosque اكثر. وانت شكون عجبك اكثر؟ بالله الدنيا اطواق. شيخ في الجوامع. هاي انا بقى الجامع الثالث توي، عندنا الجامع الثالث يا اما باش نحبسوا نعمل ترتيحه في شوية بازارات وبعد الجامع الثالث. هما البازارات نعرفوه ما احناش برشا حابين نمشوا لهم، يا نمشوا لهم يا نتعدوا direct للجامع الثالث وبعد نمشي نعملوا دوره في التقسيم ولا يمينونا. هاكا معانا خاطر بالحق ما عندناش programme، هاكا معانا لحظة بلحظة. by the way في الجامع ثم راهو تحطوا معناتها les chaussures نتاعكم سوا في ايا صوفيا سوا في ال Blue Mosque. قديش يغروا الجميع هذا ما واحد يجي يشري شم الريحة الواحد. خذينا كستناء وصل الشريتي اخر واش بلدك تشكلها شوك ساعة كل ترصصهم الكل في جملة. لقيت الصورة في بينا باش نمشي ال Grand Bazar، ما كناش مقتنعين برشا. كرب عطانا ديس من عنده وطلع اليوم مسكر نهار الاحد. تنقص عليه قصان هو واللي يجيبش من بازار. بعد نمشيو للجامع الثالث. خلينا نقول لكم تركيا اللي هو السليمانية mosque اللي بالنسبة لنا اجملهم الثلاثة. وفي ثنيه déjà احنا قاعدين نتعدوا من جامع اسمه نوريوسمانيه جامعي. ثم عباد vraiment gentils. شوف هو راه السوق مسكر juste، ثم واحد هكا محلول. الله اكبر ساعة سامحوني. حسينا متعدين juste عطانا هكاك قلنا ما تشرو حتى شيء ما تشرو حتى شيء، تعالوا نفرح بيكم نفرح بيك هكا يحكي بالتونسي ايجي نفرح بيك. وعطانا وقلنا كمان طلع في حاجات محلولة راه ال Grand Bazar مش ثم اغلبيتها مسكر، اما باقي ثم حاجات محلولين. شوفوا ماين شيء. هاو جينا للسليمانيه. شوفوا ال vue بركة من الجامع. شوفوا كهو منظر اخر نهار تم شدوم. اصلا بلاش رايك في ال panoramique ال vue؟ طلعي المخد على المحرم على المخد على راسي. حابة نرقد وتعبت. طلعي المحرم على راسك. vue البنات ولا ولاش باش نحكي لكم. عباد اصلا جيت تقعد هنا تسهر ملا تراك ويقعدوا يتفرجوا في ال vue اللي ورانا. عندها نفس البحر. اي وهذا الجامع وليتو هذا مش معروف برشا، donc هاكم تشوفوا كيفاش فارغ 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 راه وياسر مزيان. شوف شوف كيما ال Blue Mosque راه حتى هو بال bleu وكل، وباقي مصر على راسي اللي مصر على راي اللي هو ازين برشا. شوف و surtout الفراغ وعنده vue مزيانه والبلاصه ككل ماهيش crowded، حاجة vraiment بسم الله ما شاء الله. بالله شنو رايك؟ صار ايش بيك؟ صار تعمل في الايلاينر ولا مش عارفه عليه. حسيت نوريكم. شوفوا désolée، شوفوا المسجد ما شاء الله. بالله تسامحوني على البلاد هذه، ما حبش portable ياك حاسيلو. voilà انا اول مرة جيت لهنا وقت جيت انا واماني اختي، ملا ذكريات وملا شيء، قداش نحب الجماعات. سمعوني بحذا السليمانية راه ثما برشا هكا حوانيت وكل يعملوا في فازات واسوام تحفونه. معناتها انا مازلت تو شريت واحد وانا بحال ما لقيتش نفس الموديل هذا بالضبط، اما quand même يسمى اغلب برشا، فهمتوا؟ ها تاخذوا فكرة على الاسوام. voilà جاو اسمه هذا، ومن داخل راهو معبي وكبير. Gel abi, gel abi. Look. عملنا bonne monnaie في شارع تقسيم، كل ليلة صباح العيشة في شارع تقسيم. روحنا انا خديت غمضه سويعه هي بقى في série، شارجيت التليفون وعاودنا نزولا الى شارع تقسيم باش نمشيو نتعشوا ومن بعد on verra qu'est-ce qu'on va faire. اكيد نحلوا هنا ندوروا ندولجوا يعجبونا شي حاجات. كان هكا تو نهار ما مانيش نهار برشا تروح لتونس. انا نعمل لكم شنو شريت من تركيا وصار انت كيفاش خاطر نجي نشري اغلب الحاجات. كان جبنا تو نهار نحاولوا تبدا زي ال bulletin ما عرفتش خلصت خلصت تبدا من بيتي للكوزينه نمشي incognito mode. شوفوا الدنيا قداش معبيه، incroyable هالشارع راه ما يرقدش ما يرقدش راهو. ليه ثما ماتش كورة حاسيلو كلت بعضها الدنيا، والله ما تسالونيش لا شكون ضد شكون، المهم équipe ات تاعهم هم اللي قاعدين يلعبوا. عم جايين بازا ضمن ما ندريش انا فاكراهم هذا اللي ربحوا. سمعينا احنا زغروطه صار عليك. والله سامحوني مشني نحكي بديت نتعب قسما بالله، بس نصور تعبت ولابسه على روحي كبوت ميته بالبرد وبدلت الصباط الحق ما عادش فيه. باش نشوفوا ال musée de l'Illusion كان حال. بالله تفرجوا المرج هما عاملين الله هلا food court. ها هي espace هكا كبير يعني فيه الناس كل تنجم تقعد. حسيلو قال لك كل حانوت عاملين له partie نتاعها، ما تنجموش يعني جوز من حوانيت مختلفة كيفي انا واصاله تويكيه تقعدوا مع بعضكم في بلاصة. شاريه كيك نرعش عليها رعيش حسيلو نسيت جبت صار خرجتها مقلوبة ما الحمد لله وما صار لها حتى شيء وانا تحت نبكي لك تو. وخذيت انا بخي واصاله ماخذه frappuccino ولا شنو هذا strawberry frappuccino هكا بالله. ايه ما يجيبي حاجة اخرى من عند الاخر.